كلهم مذهب واحد وعرق واحد وأمة واحدة، ويذبحون بعضهم البعض خدمة للمشروع العام. لذلك أنا أقول أهم قضية ممكن نعلمها لطلابنا قبل الفقه والحديث والقرآن واللغة العربية هو أن نتوحد كأمة ونتعالى على كل الخلافات. طالما الغرب يحتل فلسطين وينكل بالمسلمين ويمزق بالأمة، أول طريقة لمحاربتهم أن نتوحد وندع الخلافات إلى ما بعد أن تقام دولة الإسلام التي تشمل كل المسلمين، ثم نحضر علماء يناقشون موضوع الخلافات وكيف تحل. أما أن يقتل بعضنا بعضا من أجل خلافات لا تفسد في الود قضية، يعني أنا أقول مثلا أنتم هنا على المذهب الشافعي، ألا يوجد داخل الفقه الشافعي خلافات في الآراء بين الشافعي مثلا والمزني وغيره من العلماء؟ يوجد كثير من الخلافات في الأقوال، ويوجد كثير من الفتاوى، وكذلك داخل المذهب الحنفي، وكذلك داخل المذهب الاثنى عشري، نفس الشيء داخل المذهب الواحد هناك خلافات كثيرة. طيب هل هذه الخلافات تكون سببا للاقتتال والحرب، أم الخلافات تثري لدرجة عندما نفهم الخلافات بهذه الطريقة ونفهم أن الخلاف لا يفسد في الود قضية، نستطيع أن نتعالى عن الخلاف المذهبي والخلاف العرقي والخلاف القومي والخلاف الحزبي، ونتحد كأمة في مواجهة أعدائنا من الصهيونية والأمريكية والأوروبية والصليبية. واليوم كل الكفر ملة واحدة يجتمع على أمة الإسلام ويحاربون الإسلام، من اليهودية إلى الصليبية إلى الهندوسية إلى البوذية، كله يحارب الإسلام اليوم. فالعقل اليوم يقول يا أمة الإسلام اتحدوا في مواجهة الأعداء. لذلك أهم رسالة أحب أن أضعها بين أيديكم اليوم وأنتم أدرى، أن نعلم طلابنا عدم الغلو وعدم التعصب. هذه أهم قضية تزرعها في قلب الطالب، أن يحتوي الجميع ويحضن الجميع باختلافاتهم العرقية والمذهبية والقومية.